عرفتك يا ابو محمد. هاي يا فلاح اليوم ما عاد لي منكم مصد. الله يبقيك. صباح الخير على الجميع. حبيت اصبح عليكم. احسن يا وجي لبى عين. لبى عين. احلى تمشايه. انت مع نفسك والله العظيم انت مستهدف. انا مستهدف حتى انا. كل عام مستهدفين عندك. بدا وانا خنوره. حياك حياك. ارحب ارحبوا. شلونك يا ابو محمد؟ ارحب يا ابو سعود. شلونك؟ عساك طيب. اعرفك على العود عايض سعود ضغط العالم. ولد انتم خوالي انتم شيوخ. الله عارف. حيك الله يا ابو محمد. طلع قلنا اللي اجمل من الجو كذا خلفيتنا المرسيدس، اللي اجمل من الاجواء هذه اقسم برب الكعبة. يب والله عينك. نادرنا خالد السعد انت ظاهر في علم المراجل والعلم انت وكان خالدنا الله يلعنك. الله يلعنك كسر صدري الله يعينك. ارحب الشيخ. ارحب يا خالد. شلونك؟ الله يحييك. عساك طيب. كيف الحال؟ تدري اني بر في خالي يا ريجي من يوم جنبنا الشرقية اللي ادعوا له. هذه الطلاق اني بارا فيها اكثر من اكله. والله عينك. يستاهل والله خالي والله يستاهل. يستاهل والله. دعوات كلهم الله يصلحك. تحياتي متابعينك طال. ربما الأيام تجمعنا جميعا ونلاقي الحب قد مدد وضاع. تكفيني كأنه وكأنه كل مقبل والزعل فيني يتبسم استحي منه والله ما في ذراعيني واتشفق صدق وحنه مع هبوب النود ياتيني طيف اللي مطير عنه كل ذكرى بينه وبيني تستبيح الورد بالونه. اخو صوت.